في حاجة كده وصلت لها من فترة قلت اطلع اناقشها معاك. الفيديو ده هيبقى ما اعتقدش هيبقى فيه مونتاج كتير، انا بس عايز اوصل لك المعلومة وتفهمها كويس، فركز معايا. بص، الفترة اللي فاتت كلها بدل ما انا كنت بتعرف على الناس وخلاص، كنت بعرفهم وبحاول احلل شخصيتهم على قد ما اقدر. كنت بحاول اشوف ده بيعمل ايه وده بيتصرف ازاي وده وصل للحال اللي هو وصل له ازاي وهكذا. اكتشفت بقى حاجة مهمة جدا، اكتشفت ان انت بتختار اللي انت عليه. يعني مثلا دلوقتي لو جبنا شخصين، واحد شجاع وواحد جبان جدا، تفتكر ايه الفرق بينهم؟ هل الجبان ده اتولد بقى جبان والشجاع ده اتولد بقى شجاع؟ يعني هي بالفطرة هو اتولد دماغه قالت له خليك شجاع والتاني دماغه قالت له خليك جبان؟ لا، ما بتمشيش كده. اول حاجة طبعا البيئة المحيطة بيك بتأثر عليك جدا في الحتة دي، بس انا جاي اتكلم على حاجة تانية. البيئة المحيطة بتأثر عليك من ناحية مثلا ان اهلك كانوا بيعاملوك بطريقة مش كويسة، اتعرضت لمواقف مثلا وانت صغير ان انت اتضربت فيها، ده كواحد جبان. الحاجات دي كلها. لكن قصدي بعد كده ان انت بتختار ازاي. ده بقى الجنب التاني. الجنب التاني ان انت بتختار تبقى شجاع ولا جبان بمزاجك، او ان انت تبقى ناجح او فاشل بمزاجك، او ان انت تبقى كذا او كذا بمزاجك. في ناس فاكره واحد بيتولد ناجح والتاني بيتولد فاشل، واحد بيبقى واثق من نفسه جدا والتاني بيبقى عنده رهاب اجتماعي مثلا. الحقيقه ان هي لا، بعيدا عن البيئه المحيطه خالص، انت اللي بتختار كده. لما تتحط في موقف معين مثلا، خلينا، كان في واحد اعرفه كان مطالب ان هو يطلع يقول كلمة مفاجأة قدام ناس كتير، كان واخد جايزة وكده، فكان المفروض يطلع يقول كلمة معينة قدام الناس دي كلها. بس كان في سيناريوهين ممكن يحصل، خلينا متفقين ان هو عمره ما طلع قال اي حاجة قدام اي حد قبل كده. اول سيناريو ان هو يتكسف جامد بقى ويحس بضغط ويحس بالرهاب الاجتماعي ويحس بالحاجات دي كلها، فما يطلعش خالص يقول، وعادي كان في امكانه ان هو يعمل كده. الحل التاني انه يطلع ويقول حتى وهو مش مرتب الكلام اللي هيقوله، بس ايه اللي هيحصل؟ يعني هيموت، فاهم؟ دي عقلية ودي عقلية تاني. فلو جبنا اتنين اتحطوا في نفس الموقف، والاول اختار انه يمشي وما يقولش الكلمة وهتعدي وخلاص، ده كده اختار انه يبقى عنده رهاب اجتماعي، هو اللي اختار كده. التاني لو اتحدى خوف وراح عمل الاكشن اللي هو خايف منه، ان هو يطلع يقول الكلمة، وفعلا ما كانش مرتب لحاجة، الكلام ما طلعش احسن حاجة، الدنيا مش وردي، الدنيا مش دايما هتبقى جامدة قوي عشان انت بقيت شجاع، بس ده خد الاكشن اللي حد في مخه كده وخلاه شجاع اكتر وما عنده ثقة في نفسه اكتر. والتاني خد الاكشن اللي ريحه واللي ممكن يبقى اتفادى مثلا عواقب كتير، زي ان هو كان هيحس بقى بضغط وتوتر والكلام بقى يتلخبط منه وكده ومشي. ده اختار الحل الاسهل. فنرجع كده نزوم لورا كده، الاتنين اتحطوا في نفس الموقف والاتنين اختاروا حاجات مختلفة. اكيد اللي طلع قال الكلمة وش هيبقى عنده ثقة في نفسه اكتر. بعد كده كل الناس بتتولد بتخاف تقريبا من نفس الحاجات، بتخاف مثلا تتكلم قدام ناس كتير، بتخاف مثلا ايا كان مش شجاع، مثلا بتخاف تتخانق، مثلا بتخاف تعمل وتعمل وتعمل. الحوار بيفرق شخص عن التاني ان هو بيختار هيتحدى خوفه ده ويعمل الحاجة دي ولا هيهرب. اللي عايز اوصله لك دلوقتي ان انت اللي بتختار. انت عايز تبقى ناجح هتعمل الستبس اللي تخليك ناجح، عايز تبقى فاشل هتعمل الستبس اللي هتخليك فاشل، وهتبقى معرف بده وانت هتبقى شايف نفسك كده. عايز تبقى شجاع، اي موقف هتتحط فيه هتدوس على قلبك وقلبك هيجيبك. لكن لو انت عايز تبقى جبان وتتعرف بده وانت شايف نفسك كده، اي موقف هيجيلك هتتهرب منه. قيس بقى كده على اي حاجة في حياتك. طبعا زي ما انا بقول لك ان البيئه المحيطه بتاثر في كده. تخيل واحد من وهو صغير مثلا، خلينا دلوقتي نحسبها بنسبه الذكاء. واحد من وهو صغير كل الناس بتقول له انت غبي انت غبي انت غبي انت غبي انت غبي انت غبي انت غبي، هيطلع الصوره المتكونه عنه في دماغه انا غبي والناس شايفاني غبي. واحد من وهو صغير مثلا دلوقتي عيل صغير فتح غطاء ازازه مثلا، اهله والناس اللي حواليه كلها يمدحوا فيه يمدحوا فيه يمدحوا فيه. الصوره اللي هتتكون في دماغه اللي هو لا انا ذكي والناس كلها بتقول ان انا ذكي والناس كلها عارفه ان انا ذكي، وانا دلوقتي الصوره اللي اتكون في دماغي عني ان انا ذكي. تمام؟ ده بقى ايه؟ البيئه المحيطه. بعد كده بقى لان تاثير البيئه المحيطه ممكن يتغير عادي جدا، ولان الذكاء اصلا مكتسب، فممكن الغبي ده اول حاجه هيعملها ان هو هيغير نظرته عن نفسه ويمحي الشخصيه القديمه تماما، يمحي شخصيه ان هو غبي دي تماما، ما يخليهاش تاثر عليه. الذكي ده مثلا لانه كان بيجيب درجات اعلى او لانه كان بيجاوب على اسئله وما كانش عنده خوف في الفصل، فالعوامل دي كلها من وانت صغير هتاثر عليه. لكن عشان الذكاء مكتسب، فالغبي ده ممكن يعمل ايه؟
يقرا كتب كتير، يتثقف، يعمل بيها، يعمل حاجات كتير أوي يعني، يعمل شوف الناس اللي بيتقال عليهم أذكياء دول يعملوا إيه وهيبقوا كده. في نفس الوقت الذكي ده خلاص بقى ذكي بالفطرة، بالناس قعدت تمدحه كتير وهو بقى شايف نفسه ذكي. أهم حاجة صورتك عن نفسك. لو انت شايف نفسك حاجة هتبقاها، لو انت بتعمل اكشنز عشان تبقى حاجة فانت هتبقاها. فدلوقتي الحل المشكلة ايه؟ الحل المشكلة لو انت شايف نفسك حاجة عكس اللي انت عايزها. انت دلوقتي نفسك يبقى عندك ثقة في نفسك وانت شايف نفسك قليل. انت دلوقتي نفسك تبقى ذكي جدا والناس تفضل تقول عليك ذكي وانت مش ذكي. انت دلوقتي نفسك تبقى شخص اجتماعي بس انت من وجهة نظرك وشايف نفسك ان انت عندك رهاب اجتماعي. هتعمل ايه؟ اول حاجة هتقوم جايب ورقة وقلم أو في دماغك هتظبط الحوار ده كله، هتكتب صفات الشخصية اللي أنت عايز تبقاها. الشخصية اللي أنا عايزها هتبقى شخصية ذكية وقوية واجتماعية ومش عارف إيه. طبعا ده عكس تماما اللي أنت عليه دلوقتي. فهتقوم جايب الشخصية دي ومرسخها في دماغك، تاخد الشخصية دي كرول موديل، تعملها كشخصية وهمية، تخليها كده كرول موديل لحد ما تبقاها. فتقوم عامل إيه؟ اللي هيحصل هنا بعد ما تعمل الخطوة دي ان انت هتتحط في موقف، مثلا رحت مكان جديد ايا كان، درس جديد، مدرسة جديدة، جامعة جديدة، كورس جديد، مكان فيه ناس عامة انت متعرفهاش. هيتحط عليك طبعا ضغط كبير جدا، اللي هو انا اصلا عندي رهاب اجتماعي. فهتقوم قاعد لوحدك كده، مش بتكلم حد ولا حد بيكلمك، قاعد وماشي وخلاص كده. ده طبعا هيخليك لسه عندك رهاب اجتماعي. بس انت في الحالة دي هتفكر، اول ما تروح وتلاقي الحوار ده كده هتفكر الشخصية اللي انا رسمتها في دماغي دي لو كانت مكاني كانت هتفكر ازاي؟ طب الشخصية اللي رسمتها في دماغي دي انا قلت انها اجتماعية، فيا ترى كانت هتتصرف ازاي؟ طيب ماشي، ابدأ كلام مع ده وابدأ كلام مع ده واعرف عنه شوية واسأل اسئلة واعمل. حطيت دلوقتي بتقطع من جوه، بتقطع وايدي بتترعش وانا بعمل الحاجات دي كلها. بس بعد الحوار ده كله الصفة دي فيك هتتسن، يحصل حوار تاني زيه. وما تختارش ان انت تهرب ولا تبقى قاعد لوحدك وتروح برضو تعمل نفس الكلام. تحاول تبقى اجتماعي زي ما الرول موديل بتاعك اللي انت عملته بيعمل، فتقلده. الحتة دي هتتسن تاني وتفضل تتسن طول ما انت عايش. طول ما انت عايش هتفضل تتسن، تتعرض لمواقف فتتسن، تتعرض لمواقف تاني فتتسن، لحد ما دي تبقى فعلا صفة فيك. حاجة تانية مثلا، في واحد جبان، لو حد قل منه، لو حد شتمه، لو حد جه عليه، لو حد ضربه، لو حد عمل له اي حاجة، بيختار ان هو يستسلم. خلاص انا مش عايز اعمل مشاكل، مش عايز اخش في الحوارات دي كلها، يتهرب يعني، فاهم؟ فلا، انا الرول موديل بتاعي عنده كرامة، الرول موديل بتاعي بيعرف ياخد حق كويس، الرول موديل بتاعي ما بيخافش كذا كذا كذا. فطبعا بقى تفكر كده انت طبعا ده كل ده بيحصل في اجزاء من الثانية، انت بتختار القرار. انت قاعد دلوقتي بتفكر انا الرول موديل بتاعي كان هيبقى عامل ازاي وانا دلوقتي في الموقف ده، وانا دلوقتي في الخناقة دي، وانا دلوقتي بيتقل مني، وانا كذا. لا، كان هيروح مش هيسكت عن حقه، كان هيعمل وهيعمل. تروح انت بقى تعمل. هتلاقي ان بعد الحوار ده طبعا انت بتترعش برضو كالعادة، انت مش متعود على كده، دي حاجة جديدة لسه بتعملها، تلاقيها بتتسن وهكذا. ما تسكتش عن حقك، يبقى عندك كرامة، مش عارف ايه، تتخانق، تعمل. هتبقى في الاخر الصفة دي فيك ومش هتبقى جبان، هيبقى قلبك جايبك في اي حاجة بعد كده، مش هتخلي اي حد يقل منك. بس ده اللي انا كنت عايز اكلمك فيه. شوف دلوقتي انت عامل ازاي وشخصيتك عاملة ازاي وتعاملك مع الناس عامل ازاي وانت كشخص عامل ازاي، وتأكد ان كل ده من قراراتك اللي انت اخترتها بنفسك زمان. بس اختار دايما الاحسن ليك، واختار دايما الصعب اللي هيطورك، وبعد دايما من ان انت تتهرب او تختار دايما السهل، اختار الصعب ودايما شخصيتك هتبقى في تطور. بس مش تشوف الفيديو ده عشان هيفيدك جدا جدا، واعمل لايك على الفيديو ده عشان ينتشر الناس اكتر، واعمل سبسكرايب عشان تشوف اكتر من المحتوى ده. اشوفك في الفيديو الجاي.